3 يراسلني هسه، يعني اخابرها من عندهم. خليني اخابر وحده وحده اقضي بيهن الوقت. الو يا حياتي، شلونك؟ الكاميرا الكاميرا. يما شحالاتي، يما شوف الجمال. يلا يلا شوي واخابر، شوي شوي واخابر ان شاء الله. عمري شلونك؟ شحالاتك؟ قبل فتحت كاميرا، شو اخبارك؟ امورك؟ شوف الولد يخبل عمي. يلا شوي شوي بدق عليه شوي ان شاء الله. okay. الو هاي روحي، شلونك؟ شو اخبارك؟ امورك؟ خايب اموت عليك انا. يابا والله كنت اخابر ربعي، ما عندي، ما okay okay دقيقة دقيقة. الو محمد، ما حد بالبيت، ما حد، تعال طب بالباب، تعال طب، تعال. خير شكو؟ ضايج؟ إيه تعال تعال تعال، ما لك علاقة، تعال تعال انا اخليك بضوج، يلا تعال حبيبتي شوية. تفضل تفضل حبيبتي شوية. عاد دوري بعد قلبي حمودي، شلونك؟ تفضل استريح بعد قلبي. شلون صحتك حبيبي؟ يلا يا اخوي يلا. حبيبتي والله فد شوي فد شوي واخاف شيء صح. كلها فطومه وما ادري هي. صعبنا فطومه، شو اخبارك؟ تسولف لي هاي من فطومه؟ انا بيها نفسي. صاحبتها صاحبتها جاتها، مو صاحبتها تدك. صاحبه يا اخوي، ضايق، شغل ماكو، عركات، مشاكل، تقوم بعركي تقلب عركي، تقوم بعركي. بس عرفنا العركات المشاكل الشقي. صاحبتك شو اخبارها؟ مين صاحبتي؟ شنو؟ امس بديت عركت وياي وزبطت بوجهي. عليمه. عافتني يا اخي، قلت لي انت مو حلو، يا اخي البس هدوم نظيفة، امشط ماكو. يابا حقها، يابا حقها. شنو هاي؟ شنو هذا لبسك؟ شبين؟ خلاقين هاي شبين؟ هاي نظام النفس وسام. اي هاي شنو يا اخي؟ حبيبي هاي من تبرد انزعها ومن تحرر البسها يا اخي، ايش بيها؟ قمصان اشتريت ربيش ب 1500، هذا القميص تعب عليه تربيش، هذا ماخذ 500. هسه ما في من الكريسماس؟ اي لو يدري كريسماس ما يجي. هسه المهم انا اقول لك اعطيك طريقه حلوة. هذه طريقه البنات اريد يجني يا اخي، شلون البنات تجني؟ اشوف الوادي مال طريقه حلوة، كل واحد عنده 7. انت ايش عليك؟ انت عندك 14 بنيه. الحمد لله. البنات شيردن؟ شيردن نظيف، اي ترتيب، اي قميص، اي بنطلون، حذاء ما لهم قيمة. يا اخي اشتريت حذاء ماكو، اشتريت بنطلون ماكو. هاي حذاء كنت تقول سفينة هيك طويلة عمي. ايش بيها؟ كان العب بيها على يطلع بيها العمال، غسلته وش حلاته؟ عمي يا عمال، عمي اشتري هدوم تصير شعر مرتب. حبيبي يعطيني هدوم. شعرك ايش بيه شعرك؟ ايش بيه شعرك؟ ايش بيه شعرك؟ حبيبي عطر، اشتري لك عطر. عطر؟ عطر بثلاثة. يا اخي هذا عطر، هذا جايبه وياي. هاي اقوم احط عطر، اقعد احط عطر، انام احط عطر. خلنا نشوف. شوف انت شايف نوع صاحبتي انا؟ اخلي دبتين، هذا جايبه وياي، هاي بالشهود. هذا عطر. هذا عطر. هذا عطرك؟ اي ايش بيه؟ ايش ريحته؟ طين طين. يا مو ذبان، مو ذبان، شنو السالفة؟ ذبان انت؟ مال حشرات عمي. ها؟ مال حشرات هذا. عمي عطر هذا الماني جاب من السعودية. عمي مال حشرات. فيك تضحك؟ انا قلت له والله. والله يعني هذا عطر عمي، شوف هذا يولي. ليش؟ يولي شنو السالفة؟ لا والله. والله فليت مال ذبان هاك، هذا العطر مني لك. هذا عطر؟ اي مني لك، شوفه. بي شوية هذا. اي ما يخالف بي شوي، هاك شمه. شمه. الله. من تحط منه كأنك بفنلندا هسه. يعني هسه اذا حطينا هذا عطر احطون بنات؟ خير من الله يجنك. والله؟ هذا عطر رومانسي. انا خير من الله يجنك. راح اروح. يلا ابدل. ها؟ okay. ابدل وقت الله رقمنا بالحل الساعة 12:30 يحل نروح. واذا رقمت بنين اجيب لك لفه فلافل. okay ماشي، لفه فلافل. وهاي خلي يمك، خاف اغسل لي اياها، اغسل لي اياها. okay. يلا في مال الله حبيبي. مال الله. الله. ها حمودي محود دايم وقعدتني. يلا تعال تعال طب ما حطب. يلا يلا تفضل. هلا حدوري. هلا حمودي، شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك حبيبي؟ شو اخبارك؟ طبعا وسام انا كلش بس لا نايم وقعدتك. والله نايم وقعدتك. اعذرنا اعذرنا حدور، اعذرني. شلونك شو اخبارك؟ تعال انت شلونك؟ والله الحمد لله بخير. شوف فرحان اليوم. اي والله كلش ما بدلتني. يا اخوي ما مبدلين، شلونك شكو ماكو؟ شو اليوم ماكو على الحاسبة؟ وادخل سولف لي شكو ماكو؟ ماكو. شو شربت؟ والله شكل الشرب. والله انا فرحان كلش، حتى دعيت لك. امك لينك وشربينك شنو؟ لا. مش حصلت شغل؟ رقمت بني وهمين هي رقمتني المفاجأة. انت وين؟ على خير على خير بركة. اطرطتني انا اقول طلع صوت بالعطر مو بيه، حطيت بس بختين عطر. طلعت منها وصحت البنية. صاحت لي؟ صاحت لك معقولة لو انت رحت لها. هي صاحت لي. قلت لها ايش تردين؟ قالت لي رقمك. انا هاي بعد حتى غم عليه بساعتها. المهم اخذت رقمه سوالف. هسه توني سديته، هاي مكالمات بس مو بالطرقه تموت. تموت. الله يخليكم ان شاء الله. يعني بس شوية رتب بعد. لا هسه انه غادي اخذ لك ملابس واي بس ابنه يعني ملابس؟ شلون؟ شغلت اخوي. واللفه وينها قلت لك عليه؟ اللفة هسه اجيب لك اياها، انت ما لك شغل بس انا جاي اقول لك افرحك. بس تستاهل. مفاجاة، اذا اقول لك ما تقول؟ لا. اعطني صورتها. مو صوره. شوفها؟ الله اكبر. بس حيدر قول ما تحكي. لا ما اسولف اخوي. تحكي بيني وبينك؟ على سر. لا قول والله. والله ما اسولف. جيب ايدك وهاي الصورة حتوري. شوف هي يعني ما شفت شيء بنيه بجمالها. بس تطلع جقمه. خبر اقول لك. شو صورته؟ ها تخبل اصلا تخبل. حلو لك؟ اي قل لي مو حلوة، قل لي يلا قل لي مو حلوة. قل اخوي صاحبي. اي ليش هيك تخوني؟ اخونك؟ اي حبيبي صاحبتي هاي. ليش ما بيك حظ حمود؟ ليش؟ هاي بنت عمي. ها؟ بنت عمي هاي. بنت عمك؟ بنت عمي. ياكل بيتي ويشرب وزاد وملح، بس الحسين ما خليه الا اكله بالساعة هسه، الا اكله. استغفر الله يا ربي، والله فشله من حيدر. المشكلة صاحبي هو طاحت براسي. استغفر الله يا ربي.